بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. كلا لو تعلمون علم اليقين لترونها الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ثم